بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة على الافتر افكت هنعمل التأثير دوت. اول حاجة بنفتح الافتر افكت ونعمل كومبوزيشن جديد من هنا. ونختار خلفية او الارضية بتاعت الكومبوزيشن بيبقى لونها ايه. انا مثلا هختار اللون دوت زي ما انتوا شايفينه كده، وندوس او نخليها الاول 4 ثواني مثلا. هي بالفعل على 4 ثواني. ندوس اوكي. هنبدأ بعمل بلورة، وهنستخدم تأثير اسمه سي سفير عشان نقدر نعمل شكل بلورة. بنعمل اول شيب عادي خالص بأي حجم انت عايزه. لو دوسنا دبل كليك على الشيب او الريكتانجل تول هتدينا شيب او ريكتانجل او مربع او مستطيل بحجم الكومبوزيشن بتاعنا. هنبدأ نطبق السي سفير التأثير بتاعنا او الإفكت بتاعنا. نكتب سفير، هنلاقيه هنا سي سفير اهو زي ما احنا شايفينه. دبل كليك عليه هيحول لي الشكل بتاع الدايرة او لكورة بمعنى اصح بالشكل ده. نختار راديوس اكبر شوية من هنا، راديوس يعني نصف القطر بتاع الدايرة، بحيث نكبرها شوية نخليها مثلا 500 تبقى بالشكل ده. نخش على اللايت وعلى الشيدنج عشان نتحكم في التظليل بتاع الكورة. اللايت انا شايفه كويس الحقيقة. نخش على الشيدنج بقى، نجرب مثلا نزود كده الامبينت شوية. ايوه هنحتاج التفتيح ده شوية عشان البلورة متبقاش غامقة اوي. نخليه مثلا على 30 يكن. والديفيوز نخليه، نجرب نقلله شوية. نخليه 50. والسبكتاكولار او السبيكولار مش عارف اسمها ايه بالظبط. سبيكولار نزود اللمعة شوية نخليها 30. الرفنس ممكن نقلله عشان هنشف البلورة بعد كده. الرفنس ده اللي هو درجة الشفافية بتاعت او الزجاج او الكورة هتبقى مادتها شفافة ولا مش الشفافية نفسها. العامل المؤثر في الشفافية هيبان ده مع الاستخدام ليها، هيبان دلوقتي. احنا هنقلل الرفنس شوية، عموما نخليه بالشكل ده. نخليه مثلا عند رقم 3 من 100. ده مناسب. الميتال نشوف تأثيره هيكون ايه. بيزود اللمعة. ممكن نخليه على 50 مثلا. ورفلكتيف هنخليه زي ما هو على 0. آه البلوع نخلي لونها زي ما احنا عايزين طبعا، بس يفضل اللون يكون رمادي عشان يبان عليها المية. الرمادي ده هنحققه ان احنا نلغي الساتوريشن خالص، نخليه 0. نخلي الساتوريشن ده 0 وندوس اوكي. هنخش على opacity، ندوس حرف التي واحنا دايسين على الشيب بتاع البلورة. دوسنا حرف التي عشان يظهر لنا الاوباسيتي اللي هو الشفافية بتاعة العنصر. هنخليها 50. كده اصبحت البلورة شفافة. عايزين لسه بقى نعمل المية اللي هتتحط جواها. عشان نعمل مية هنعمل شكل مستطيل. الاول نشيل او نعمل كنترول شيفت ايه عشان ما يبقاش منسلكت لاي حاجة، عشان ما نعملش ماسك، نعمل شكل جديد او شيب جديد.
نخش على الأداة بتاعة الشيبس أو rectangle، ونيجي هنا نعمل كده شيب بالحجم اللي احنا عايزينه بحيث يغطي البلورة كلها، ويبقى أعلاه أو الجزء العلوي منه هو سطح المياه بتاعتنا. الشيب اتعمل عندنا اهو. نخلي اللون المياه زي ما احنا عايزينه، أزرق مثلا ليكن، ده فاقع أوي، نخليه يقل شوية من كده وليكن كده مثلا. هناخد كوبي من الدايرة اللي تحت أو من الكورة بتاعتنا، نعملها كنترول دي، نقف عليها كده بالماوس ونقوم دايسين كنترول دي عشان تعمل لها دوبليكيت، ونرفعها فوق الشيب بتاعنا. وهنستخدم الكورة دي عشان نعمل بيها او نشكل بيها الشيب بتاعنا من خلال الالفا او اللومامات. نخش على ندوس على نون هنا في الشيب بتاع المية، ونختار اللومامات بحيث يبقى الشكل بتاع المية جوه فقط البلورة بتاعتنا. ممكن نزود الاوباسيتي شوية بتاع اللومات بتاعنا. هندوس على حرف التي واحنا دايسين على اللاير ديت، يظهر لنا الاوباسيتي. احنا كنا عاملين 50 قبل ما ندبلر او قبل ما ناخد كوبي من اللاير ديت او من الشيب دوت. هنخليه مثلا 90 عشان اللون يبقى اظهر واوضح. نيجي دلوقتي لتحريك المية. هنستخدم في تحريك المية افكت اسمه displacement او turbulence displacement. نكتب تي يو ار، هيظهر لنا turbulence displacement اهو دوت. ندبل كليك عليه واحنا على اللاير بتاع المية. احنا لسه مش عاملين سيلكت لللاير بتاع المية، نعمل سيلكت اهو ودبل كليك عليه. التأثير بتاع التحريك بنتحكم فيه من خلال الاوبشن او من خلال الافكت دوت. في اختيارات كتير، انا عن نفسي اخترت turbulent smooth ديت من هنا. والايفوليوشن ده هو اللي بيتحكم في، انتوا شايفين ده هو ده اللي بيتحكم في حركة الشكل او حركة التمويجة بتاعت الشكل بتاعنا. احنا هنيجي هنا نعمل كي فريم، بندوس طبعا على الستوب واتش ديت عشان تعمل كي فريم. وتيجي مثلا بعد ثانيتين، احنا عاملين الكومبوزيشن بتاعنا 4 ثواني، هنيجي بعد ثانيتين بالظبط و نخلي الايفوليوشن ده يبقى 1 كامل، 1 صحيح. وهنعيد التأثير ده تاني بان احنا نعمل الت او ندوس الت على الستوب واتش دي وكليك عليها مع الالت عشان ندي يظهر لنا الاكسبريشنز بتاعت الايفوليوشن ديت او البروبرتي بتاع الايفوليوشن. هنخش من السهم دوت كده، ندوس عليه هنا اهو في الايفوليوشن تحت. هتلاقي السهم ده في حاجة اسمها property اهي. هنختار منها loop out cycle ونعلم على cycle دي دبل كليك كده، نكتب مكانها كلمة بينج بونج. الغرض من بينج بونج ديت ان احنا لما نعمل لوب ده يعني تكرار للحركة اللي احنا للفريمات اللي احنا عملناها. الغرض من البينج بونج دي ان يرجع تاني مكان ما بدأ، يعني الفريم يتكرر بس يرجع تاني مكان ما بدأ. يعني اول ما يوصل لنهاية الفيديو يبقى كأنه نفس بداية الفيديو، بحيث لما الفيديو يتعمله لوب او نعمله جي اي اف او نعمله فيديو زي ما احنا عايزين نعمله لوب او اعادة بمعنى اصح، في الحالة دي هيظهر كأنه الحركة مستمرة ومتصلة.
مش منقطع، مفيش انقطاع في الحركة. تمام. تعالوا نجرب شكل الحركة يبقى عامل ازاي. هو لسه بس بيحمل او بيرندر الشكل. كده الحركة اهي اصبحت بالشكل ده زي ما انتوا شايفينها كده. كده تقريبا احنا خلصنا، بس فاضل حاجات بسيطة زي مثلا ان احنا نقوي اللون بتاع الشكل بتاعنا او المية. نقوي اللون بتاع المية بحيث نخليه اقوى شوية من كده. دي هنعملها بطريقة بسيطة جدا. هناخد الشيب بتاع المية مع الشيب بتاع اللومامات او الالفا او اللي بيديله شكل الكورة، ناخدهم مع بعض ونعملهم بري كومبوزيشن اللي هو كنترول شيفت سي. هيدينا بري كومب جديد. بقوا اصبحوا كلهم الاتنين دول في بري كومب واحد، بقوا كأنهم عنصر واحد. نقدر ان احنا نعمله كنترول دي عشان نكرره. نقف عليه كده وندوس كنترول دي. ادي واحد. زود اللون ازاي شفتوا. هنغير المود بتاعه color مود او opacity مود. نخليه مثلا بين لايت او linear لايت بالشكل ده. ممكن لو عايزين نعمله دبل كليك دبليكيت تاني ممكن نعمله كنترول دي برضه تاني، نزود اللون كمان بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بعد كده هنرندر وهيطلع الفيديو زي ما احنا شفناه كده. هنجرب الشكل بتاعنا او الموشن بتاعتنا بالشكل ده، ندوس صفر فيبدأ يتحرك بالشكل اللي احنا شايفينه ده. بس وبكده نكون خلصنا درسنا. استنونا فلوس جاية ان شاء الله تانية. بعتذر ان لو في حاجة مش واضحة ممكن تسألوا في الكومنتات. لان الحقيقة دي اول مرة اسجل فيها ومش واخد على التسجيل، ومجهزتش حاجة كتير للدرس. يعني انا مجرد ما جات الفكرة في دماغي فتحت الافتر افكت ونفذت على طول الدرس. فلو في اي حاجة مش واضحة ممكن تسألوا في الكومنتات، وشكرا لحسن استماعكم.